السلام عليكم. عليكم السلام، هلا حبيبي. شلونك حبي؟ هلا وعيني. شو اخبارك؟ هاتي. اقول يابا ليش مطفي المولده؟ اوه اشتغلت العطلات، دا ريح حبيبي دا ريح. عطلات قلت لي. بس قبل ساعة طفت الوطنية، يعني ما لحقت تحمي. اقول لك حبيبي رحمه لوالديك، المنطقة كلها تعرف الجدول مالي شنو اني. كل 4 ساعات اريح ساعة. ادري انت مو خط ذهبي 24 ساعة تشغل. اقول لك حب رحمه لوالديك، غاز منين اجيب لك غاز؟ اخلي لك بيها مي لبلبي. غاز لك اليوم اسلمك بيد الخباز، اليوم ابكي عليك العزاز. ما يخالف حبي، زين okay متفقين، بس ليش الفجر 3 ساعات طفيت؟ اقول لك حبيبي رحمه لوالديك، الفجر اشتغلت المنطقة نصين، شلون بالله شغل مولده على مود 200 بيت اني؟ لا يا ابو تشغل على مود 200 بيت، لك اذا ما خليتك تشغل على مود بيت شعر انا اعلمك. اي هذا القياس مال الرياض، مال الرياض. زين هسه تالي شلون؟ راح تشغل ولا لا؟ تالي بقيت تنقنق هواي وانا عندي شغل دايخ بهاي من الصبح لي هسه، شيل خطك وروح لغير مولده يلا. لا انا ما راح اشيل خطي، انا راح اشيلك انت والمولده شلع قلع. ليش يابا منو حضرتك؟ لك كان ضابط داخلية واليوم قلبت شهرتك علي. لك كان كامل مفيد العلم، اليوم اقطك بنت القلم. شنو حاط المولده على الرصيف؟ هذا متجاوز، شلون تحطه على الرصيف؟ وانا اخليه قابل بالسطح غير مولده. تحطها بالبالكونه، تحطها بالسطح، هذا مو شغلي، هذا رصيف. باوع لك اليوم اقطك وبمكان المولده احطك، افتهمت لو لا؟ دلل. زين وهاي الوايرات مالتك البرا المدندله على العالم، ما تخاف واحد يطخها وينتل ويموت؟ سيد رحمه لوالديك، وايرات ما سحب يعني، وانا اخلي هناك ذهن جوا القاع لو احطهم بجيبي. الله يا كوميدي، الله حلوة هاي مال تحطها بجيبك. عجبتك سيدي؟ طبعا. والله اقول لهم انا لوتي، اقول لهم انا لوتي ما حد يصدق والله العظيم. شوف يا لوتي، اليوم اعقد شهرتك واعدلها بالاوتي، لك تندجس المعلق. اي سيدي ندله. اليوم اعلقك بمكانه، لك تندل النفق مال باب الشرجيه. اي سيدي ندله. اليوم اسحلك ببغداد الجديدة. سيدي والله العظيم حقك سيدي، انا راح ابث لك مباشر. شنو؟ قلت لي مباشر؟ وفانيلتك مزرفه ونرجيلتك وطلبات الاغاني وضوجه، تعال نسولف، لك شو اسولف وياك انت واحد تافه بلطلط. لا سيدي مو هذا قصدي، اخلي لك ال wire اربطه مباشر، وش تشغل شغل بالبيت. باوع راح اقول لك شغله واحدة، انا ما اريد اظلمك. المثل شو يقول؟ شو يقول سيدي؟ الدنيا تريد والاخرة تريد، ولك لا، والمدير يريد والمعاون يريد والضباط تريد وانا اريد. وايوة ايوه انت تريد، ايوه ايوه والله والله سيدي انت والله. شاب سفلنقي. هاي سفلنقي شنو؟ يعني سافل ياكلها لنقي، انت مالك علاقة. باوع لك اليوم اقطك من اللوزه واشدك بمكان الجوزه. تقدر. هاي الوايرات اخذ عليها المليون مقطوعة. حقك. والمولده ارضية اخذ ايجار 750,000 كل شهر. سيدي والله هذا ظلم، هذا الرصيف مال الدولة. لك كان كامل مفيد ابن الدولة، حتى الرصيف باسمه حوله. الله.